السلام عليكم. اليوم بغيت نشارك معكم الوصفة ديال اليوم اللي هي المملحات بالتوست هكا الخبز الدومي هكا كما كتشوفوا، اللي تقدر تشريوه هكا جاهز وتقدر تقادوه في الدار. نقدر ندير معكم شي نهارات الطريقة ديال التحضير ديال التوست هكا ديال لو بان دومي. المملحات اللي غادي نديرو اليوم تيجيو راقيين للعراضات لاي حاجه بغيتوها، يعني كيجيو حاجه مزيانه. غادي نعمروهم بجوج الحشوات. الحشوه الاولى هي عندنا واحد الحك ديال الطون ديال مطيشه، لاصوص طون بلا صوص طوماط. وعندنا فلفلات حمرين. درت واحد الفلفله كبيره حمراء، صوتيتها في المقله مع شويه الملحه وشويه البزار وشويه الزيت، وخليتها ماشي تطيب، غير تطيح شي شويه، غير صوتي. وعندنا الزرارع بحال هكا، الزريعه طورنوسول، وعندنا الزريعه ديال القرعه كيف ما كتشوفوا اللي حمرتها من قبل شويه في الفران. غادي نزينو بها هذه. وعندنا البصله هذه كما كنقولوا لها البصله غوتي، ولا ديك البصله مقليه، المهم هكا كتباع. وعندنا لافوكا. غادي نديرو النوع الاخر هادو بالنسبه للبصله، وبالنسبه للزرارع هادو بغينا نزينو بهم الطبق ديالنا من المملحات ديالنا من الفوق. وعندنا الافوكا، خديت واحد الافوكا كبيره اللي يعني معستها هكا مزيان بالفورشيت، مع شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار وشويه ديال جوج 3 معالق ديال السيترون. وبغي عندنا لو سومون فومي. وعندنا هذا الجبن انا كنخدم به هكا باش نلصقو. عندنا هذا الجبن ديال ساندويتش، عندنا هذا اللي الجبن حتى هو. المهم انتم على حسب يعني اللي حتى تحبوا اللي بغيتو. عندنا واحد شويه ديال بيوري ديال زيتون كحل، هي غادي نستعملها. دابا غادي ندوزو للمرحله ديال تحضير هاد المملحات. نخليكم معايا. دابا الطريقه ديال التحضير، غادي نشدو الطوست ديالنا بحال هكا. غادي نبداو بالفلفله ولا بالثوم اللي بغيتو. انا الاحسن غادي نديرها حيت غادي ندير واحد الطبقه بالفلافل من الفوق، يعني غادي نديرهم هكا من التحت كاول طبقه. على هاد الطريقه كنوزعوا الفلفله مزيان بحال هكا. وغادي ندهنوا هذاك الطوست ديالنا. نتوما كندهنوا هذاك الطوست ديالنا باش يشد لينا هذيك الفلفله مزيان بحال هكا، باش كيلصق لينا هذيك الطبقه ديال الفلفله. اللي ما عندوش الجبن ولا ما تيبغي الطوست ديالنا بحال هكا مزيان، وكنحطو الطبقه ديالنا بحال هذا الشكل هكا، وكنضغطو عليها هكا من الجوانب باش تلصق لينا هذيك الفلفله. من بعد كنرجعو غادي نديرو الطبقه ديالنا ديال الطون ولا داعي باش ندهنوه حيت هو فيه لاصوص طوماط يعني شاد راسو، وغادي يلصق لينا مع الطبقه الاخرى ديال مع ديال البان دومي بحال هكا. كيجيو رائعين في المذاق، كيجيو يعني راقيين حتى في البريزونطاسيون ديالهم كيجيو يعني من احسن ما يكون، لا في المذاق شكلا ومذاقا كيف ما كنقولوا. ودابا غادي نرجعوا نحطوا الطبقه الاخرى ديالنا الثانيه بحال هكا. وهذه طبقه اللي بغينا نديرو اللي غادي نديرو بالزيتون. هذه طبقه ديال الزيتون
اللي كنوزعو على الطبقه ديالنا ديال البان دومي. يمكن تستعملوا اي زيتون بغيتو تستعملوا زيتون مطحون خضر حتى هو. هادشي باش زوينين هاد المملحات. يعني انا غير اخترت اليوم نديرهم بالطون وبسومون، مي خصكم ديروهم، تقدروا ديروهم باش ما بغيتو، بلا دان دو فومي، بالكاشير، بالكفته، بالشامبينيون، يعني اللي عندكم متوفر واللي كتفضلوا يعني في المذاق تقدروا ديروه. ودابا غادي نرجعوا نديرو الطبقه ديالنا هكا، نزيدو واحد الطبقه غادي نديرو فيها لو فرomage، ندهنوها هكا بالفرomage. هاد الفرomage لاش كيليق لينا، هو كيعطي المذاق ضروري، وهو كيجعل لينا هذوك الطبقات اللي درنا ديال لو بان، يشد لينا هذاك الشيء العماره اللي درنا في الوسط ما بين لو بان ولو بان والتوست والتوست الاخر بحال هكا. كنزيدو واحد طبقه بحال هكا ديال الفرomage، ندير واحد شويه هكا باش هاد الطبقه هذه منين كنقطعوا لي توست ما كيتهزش لينا هذاك الطبق، ما كيتفرقش لينا هذاك الفرomage مع لو بان. داك شويه ديال الفرomage تا هو تيزيد يثبت لينا هذا. على حسب، بغيتو ديروا مايونيز، بغيتو ديروا شي صوص، بغيتو اللي الصوص اللي كتفضلوا تقدروا ديروه، كتعطي مذاق مزيان، كتواتا من بعد يعني كتواتا وكتجي زوينه يعني. نزيد واحد طبقه اخرى ديال الفرomage بحال هكا، ونثبتو عليه هذاك البصل ديالنا. هذا انا البصل مجفف مقلي، راه كيتباع في لي غون سورفاس، لي سوبر مارشي الكبار، كيكون متوفر، كيكون جاهز، كتشريوه كتخدموا به، كديروا مع لي فريت، كديروه مع بزاف د الحوايج، كيتماشى معاهم، كيتواتا معاهم بحال هكا. وكنثبتوا هذيك البصل ديالنا هكاك باش يشد لينا في هذاك الفرomage اللي درنا صافي. وكنجمعوا التوست ديالنا بحال هكا، وكنزيروا عليه مزيان مزيان، وكندخلوه للكونجيلاتور، وكتخليوه على الاقل واحد 3 سوايع بين ما كيشد فراسو مزيان. ما تخافوش منه، راه غير تخرجوه يعني كيتطلق، ماشي مشكل، باش يسهل علينا في التقطيع. كيجيو يعني ملي كيتقطعوا كيجيو رائعين. ودابا نصبروا عاوتاني نعمروا التوست الثاني. على هذا الشكل، وكنديروا الطبقه ديالنا ديال الفلفله بحال هكا. كندهنوا شويه هذاك لو توست ديالنا بحال هكا، كنديروه على الوجه، وكنديروا طبقه، الا بغينا نديرو طبقه ديال
ديال الزيتون مطحون. كتعرفوا الزيتون مطحون ولا الزيتون عامه، يعني الزيتون الكحل لا هذاك كيتوتر مع الطون مزيان. كيتماشاو المذاق ديال الطون مع الزيتون. على هذا الشكل. انا غادي نزيد واحد الفرماج ديال ساندويتش. هكا نديرو له واحد شويه د الدهن. ودابا غنكملو ملي درنا طبقه ديال الفرماج، غادي نزيدو عليها لو بان دومي ونديرو طبقه ديال الطون ديالنا. نردو عليها هكا بان دومي، ندهنو واحد شويه ونزيدو هادوك الفليفلات ديالنا، دوك الطريفات ديال الفلفله على السطح. هذا هو اللي تيكون الوجه ديال، هذا هو اللي غيكون الوجه ديالنا ديال المملحات ديالنا، كيعطيو منظر زوين. كيجيو بحال دي بتي غاتو، الا شافوهم شي حد كيشوفهم كيسحب لي واش دي غاتو، وهما لا، هما راه مالحين وبمكونات لي بسيطه وكتكون يعني اي حاجه كتبغيو كتفضلوا، اي حاجه كتكون عندكم واجده في البيت، يعني ما كنقادو هذوك الجوانب الا كانت الحشوه خارجه صافي. وغادي نعاود ثاني نفس العمليه، كنزيروهم بالبلاستيك الغذائي بحال هكا. باش كنوضعوهم في المجمد. دابا غادي ندوزو التوست ديالنا الثالث اللي غادي نديروه بالحشوه ديال السمون فيمي و لافوكا. غادي نوضع واحد شويه ديال يثبت لينا هذوك الشرائح ديال السمون ديال الجبن بحال هكا. غادي ناخذ شريحه هكا ديال السمون فيمي، كنحاولوا نقادوها مزيان على القد هكا ديال على هذاك القد ديال المربع ديال الخبز ديالنا، على هذه الطريقه. نديرو هذيك الحاشيه شويه بحال هكا، وكنديرو لافوكا اللي مسنا بالفورشيت مع لو جو دو سيترون. وكنقادوها مزيان بحال هكا على سطح هذاك على حسب هذاك
حسب هذوك لي طرونش ديال السومون اللي عندنا بحال هكا كتجينا متساويه قد ومن بعد هذا الشيء ماشي مشكل غنقدوه مزيان بالموس. من بعد كنديروا طبقه لا باس بها مع ديال لافوكا. دابا كنسدو عليها بلو بان دومي. كندهنو واحد شويه، كندهنو هذاك الوجه ديالنا بشويه ديال لافوكا دابا، وكنوضعوا عليه هذوك الزريعه ديالنا. بحال هكا كنثبتوها في هذيك لافوكا اللي درنا. وهذوك الجوانب ديالنا كنقادوهم مزيان هكا بالموس، ملي كنوضعوهم في المجمد كياخذوا لينا واحد الشكل زوين. صافي كنعطيو نجمعو نفس الشكل. نفس الشكل عاوتاني ندهنو شويه ديال الفرماج باش يثبت لينا هذيك لا طرونش ديال السمون. هكذا على هذا الشكل. هادو اللي درنا بالطون، ودرنا الفوق ديال هادو البصله اللي غوتي لونيون غوتي، وهادو اللي درنا دوك الفليفلات من الفوق زيناهم بالفلافل، وهادو لافوكا سومون راه كيجيو بنان، كيجي المذاق رائع وكيجيو حتى في المنظر زوينين. بصحه وراحه. الا عجبتكم الوصفه ديال اليوم ما تنساوش تشجعوني، ضغطوا على زر ابوني، تشتركوا معايا في القناه باش يوصلكم كل جديد، وديروا لي جيم الا عجبتكم الوصفه ديال اليوم.